انا اشكرك. يعني ما نختمها بهوسه؟ لا هوسه لا. لا. تم تم تم. وخالد ما ينرد بالحضور الكريم. ما ارتجاليه وغير ارتجال هذا بالنسبة. ضروري. هذا الفن. هاو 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 هاو. محمد من يومه. محمد من يومه معروف علومه. سلام. محمد من يومه معروف علومه ويكرم بهدومه. سلام. ويكرم بهدومه ويقضي الملزومه ومحمد يقضي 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 الملزومه ومحمد. بيض الله وجهك يا عمي عباس، بيض الله وجهك. اتحب على الخشم هذا. يستاهل. هذا اللون الهوسه من اجمل الالوان في جنوب العراق، وارتجالي طبعا، واللي اداه ابو غتيبة بشكل رائع جدا. وارتجال من الالوان الجميلة جدا، تكون بالارتجال دائما. بيض الله. اليوم حتى ملاحظين لجنتنا العزيزة ابو نزار شو ما تحكي؟ لو نقدر نستضيفه. ابو نزار شو ما تحكي؟ ابو نزار اسمع استاذ سلطان ايش يقول.